غادي نطيب معكم الحرشه ديال الفران. غادي نحتاجو كاس صغير ديال زيت ونو، غادي نحتاجو كاس صغير ديال الماء، غادي نحتاجو كاس ديال العنبه فينو سميتها رقيقه، غادي نحتاجو واحد كاس ديال yaourt بنوكا vanille، غادي نحتاجو جوج بيضات، غادي نحتاجو واحد خمارة وواحد سكر ديال vanille، وغادي نحتاجو كاس صغير من السنيده. نتمنى على بركتنا. غادي نحتاجو واحد السنافه او بانيو وصلوا على النبي. انا درت جوج كيسان العنبه ديال الفينو، نتوما على حسب اللي بغيتو، كانت ولا جوج كيسان. ودابا غادي نضيف قبطه ديال الملحة، ودابا غادي نضيف السكر، ودابا غادي نضيف خمارة وسكر فاني، ودابا غادي نخلطو المكونات ديالنا. من بعد ما خلطنا دابا غادي ندوبو الزبدة، سواء الزبدة ديال النعبر ولا الزبدة ديال العنبه. ودابا ناخد يعني الزبدة مذابه غادي نخلطو عاوتاني، خويت الزيت غادي نخلطو، وضفت جوج ديال البيضات غادي نخلط، وضفت شوية ديال الماء. دابا غادي نضيف ياغورت ديال vanille، ودابا عاوتاني نخلط. ودابا كنسخنو الفران، ودابا غنمشي direct ال moule، غادي ندهنو بالزبده وغادي نرش عليه فينو. خديت هادي خاطه بالحرشه ديال الفران سميتها وجده. دابا كندهن جميع الجوانب بالزبده هي الاولى. حنايا دابا رشيناه، دابا غادي نوضع الحرشه وغادي نقطع مع ال moule متساوي. هنايا قطيتها مع ال moule، ومن بعد رشيت عليها الفينو حتى من فوق. ودابا غادي ندخلها في الفران. دابا حنيت وغادي ندير عليه السكر، كندير معلقه كبيرة ديال النشا او جوج معالق على حسب، وكنحرك. غادي نضيف واحد بيضة، وغادي نضيف قشور ديال الحامض وعصير الحامض ونخلط عاوتاني. ودابا هي موجودة الحرشه، كنقيوها من داك التميته. ودابا غادي نديرو هنا كريم ديال الحامض. بالنسبة للنشا من الافضل ديروه واحد معلقه فقط. ودابا دهنا كريمة ديال الحامض فوق الحرشه. دابا غادي نرش عليها قشور ديال الحامض فوق الحرشه. ودابا غادي ندخلوها الثلاجة اما الليلة كاملة ولا 5 ساعات. وبالنسبة دابا هاد الكريمة اللي شاطت، الكريمة ديال الحامض، غادي نخويهم في الكيسان. المهم هذه هي كريمة ديال الحامض اللي شاط لينا من الحرشه، وحتى هي غادي ندخلوها في الثلاجة. الا بغيتو ديروها ديروا فيها بسكويت ديال اوريو وداك بسكويت ديال السيكا، كتبقى اختيار، ولا الشوكولا كتبقى. انا خليتها تاكل. نصلوا على النبي. غادي نطيب معكم تضويس طنجاوي. غادي نحتاجو دجاج او اي نوع ديال اللحم او طون. غادي نحتاجو كاشير خديت صغير كدير 60 ريال، وغادي نحتاجو كاتشب اما ديال ال sachet ولا ديال القرعه. وخديت واحد مطيشه، واحد بصله، واحد جزرة، واحد بطاطا، واحد بيض، مايونيز، وغادي نحتاجو قمع. بسم الله على بركة الله. دابا ملي جبت الدجاج غادي نقطعو قطع صغيرة وغادي نشحرو، وبالنسبة للبيض غادي نسلقو في الماء مملح. نصلو على النبي. خليتو يسخن كاملة، ومن بعد درت شوية ديال الماء وضفت ليه العطرية اللي هي نص معلقة ديال السنجبيل ونص معلقة ديال الحرقوم وكمون والبزار وملحة. ومن بعد ضفت ليه قزبور والمعدنوس، ومن بعد ضفت ليه نسمة ديال الملحة وزيت زيتون. ودابا كنبقى نقلبهم كل جهة. ودابا خديت الصينية ديال الفران، غادي ندهنها شوية زيت العود او الزبدة او زيت ولو. من بعد خدنا عليها الورق ديال الزبدة. الورق ديال الزبدة كاين جوج الوان، كاين لون ابيض وكاين لون بني. وخديت بطاطا قشرتها وخدمتها وقطعتها بهكا. ودابا غادي ناخد واحد النافه وباش ندهنها بالزيت العود او زيت ونو. من بعد نخلطها خاطر اصلا البطاطا ما يكون فيها حتى قطيره ديال الماء، وعاد كتخلطيها بالزيت. ودابا غادي نتففها في الطاوه ديال الفران. ودابا غادي ندخلو في الفران. كناخدو شي زلافه او هذا قليل، كناخد كاتشب وغادي نخلطها مع مايونيز. دابا راه كلشي موجود عندك، المطيشه موجوده، البيض موجود، كاشة موجود، البصله موجود، الزيتون، الدجاج موجود، جزر حطيتو في العوينة الصاف، والزيتون البيتوني العظم موجود. هنايا خلطت كاتشب مع مايونيز، ها هو مايونيز. وهنايا البطاطا ديال الفران موجود، وقطعت الكومير هكا نفس اللعبة. وبسم على بركتنا غادي ندهنو بهاد الخلطة. واول حاجة درتها هي خيتو، ودابا درت البصلة، درت الكاشير، درت المطيشة، ودرت البيض، ودرت الدجاج والزيتون. غادي ندير عليه عاوتاني مايونيز، ودرت المايونيز ودرت عليه بطاطا. ها هو تندويش ديال الطنجاوي. ممكن تضيفو تنخوض، كتبقى اختيار. وديك بطاطا اللي شاطات ليا رافقته مع اتاي كركدي، شاي كركدي. وصلوا على النبي.